عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذه هنايا في ال marché ديال سطا. غادي نبدا لكم من هذا les parures هذا، هاد les parures هذا شفتوا هكا، عنده بزاف les modèles، بزاف الاشكال. شفتوا هكا هذاك الكبير الكبير 35 euros. Après كاين 20، كاين 15. شفتوا هادو ال collier، عندكم هذه فيها ال collier، فيها هذه اللي كتحط في الراس، وفيها les bouquets، فيها طوينكات 10 يورو l'ensemble، 10 euros l'ensemble. فيها les modèles، الموديل اخر، ها الموديل اخر عادتي باش تلبسها على حاجات simple. موديل اخر، هذه la chaîne ديال الراس، ال collier، les boucles و la chaîne de tête. موديل اخر شفتوا هادو 10 يورو، 10 اورو هادو. هذا حتى هما 10 يورو، شفتوا 10 اورو، 10 اورو. هذه ايه نزلك هذه la ceinture s'il vous plaît. واحدة من فضلك. هذه 15 والاخرين 10، هذه 15 اورو، هكا 15 اورو. هذه 10، الاخرى 10، هذه 10، هذه حتى هي 10. Collier مع les طوينكات 10 حتى هي. شفتوا وهاد الجهة كلشي 5 يورو، قالت 5 اورو هنايا. شفتوا هادو 5 يورو. هادو 3 يورو، هادو 3 يورو، هادو 3 يورو. شفتوا هادو 3 يورو، هادي 3 يورو. 5 euros madame. Donnez-moi. 3 يورو. Vous le sac? Non, c'est bon. C'est bon. Merci madame. وهادي بال bague 5 يورو. شفتوا هذا حتى هو 5، هذا 5 حتى هو 5 يورو. كلشي هنايا 5 يورو، كلشي اللي حاطو هنايا 5 يورو. ومن لهيه كاينه 5، كاين 10 pardon، كاين 20، كاين عاوتاني لهيه كاين 15، كاين 20. شفتوا كاين 20. هذاك الكبير الكبير 35، هذاك 15 15 15 20 20 et 20. شفتوا 15 اورو، 15 اورو، 15 اورو et 20 يورو. ومن هنا كاين 15 بحال هذا 15، كاين 15، كاين 20. شفتوا هذا كل واحد و le prix تاعو، يا 15 يا 20. عندكم اللي بغات هذا قالك 5 يورو، وهادو 8 8 اورو. Et ça, c'est combien? Oui. 5 euros. هادو 5. 5 euros, ça 5 euros. 5 يورو ما كيتحركوش، ما كيتفسخوش، تيبقاو هكايا. 5 euros madame. 5 euros. زوينين. واحد المرة هزتهم هنايا قالت لي شراتو شحال وعنده، توصل به بجابي له كلشي وبقى عنده les boucles، عنده les bagues. هذا كنادي كدا 3 يورو. شفتوا طوينكات 3 يورو، 3 يورو، 3 يورو les boucles هكايا. شفتوا 3 يورو. والخواتم. Et les bagues c'est combien؟ 1 euro madame. الخواتم قالت 1 اورو. اورو الخوات les bagues en or. شفتوا كلشي un euro هنايا الخوات. شفتوا خواتم un euro، هاهما un euro. وهنايا عندكم les chaînes، هادو 2 اورو. Les chaînes هكا 2 اورو. هادو 2 اورو. يعني فيهم الاشكال. 2 اورو. 2 euros madame. عندكم هاد les gilets هادو، هاد les gilets هادو 15 اورو. شفتوا 15 اورو طوال هكايا، طوال ديال الخيط طوال، وفيهم الالوان ال vert، noir، ال gris، ال rouge، ال blanc، ال beige، فيهم الالوان. 15 اورو. كاينين هادو هكا، هاد les chemises هادو à carreaux حتى هما طوال هكا، هادو 25 اورو. شفتو هكا طوال à carreaux 25 اورو. شفتو 25 اورو، 25 اورو. 25 اورو. عندها هاد les pulls عاود حتى هما ديال الخيط، هاد les robes هادو زوينين 10 اورو، هكا 10 اورو، وحتى هما فيهم الالوان. شفتو ال vert، ال nude، هذا ال crème، ال bordeaux، ال vert kaki، ال bleu ciel. 10 اورو، 10 اورو. كاينه عندها حتى هادي، هاد la robe هكايا، شفتو حتى هي 15 اورو، 15 اورو. هكايا ouvert شوية لتحت devant، وفيها الالوان هكا في الروج، الفيغ، الكري، البلو سيال، البلو مارين باردون. 15 اورو، 15 اورو. عندها les robes هكايا، les robes طوال هكايا 20 اورو، هكايا طوال 20 اورو. وفيها les couleurs حتى هما 20 اورو ب les cols roulés. شفتو فيها ال vert هكا في ال bleu، في ال vert. شفتو 20 اورو، 20 اورو. كاين فيه هذا الموديل عاود، هذا موديل الاخر هكايا حتى هي pareil 20 اورو، طويلة. شفتو 20 اورو. وهنايا عندي هاد l'ensemble هذا، les ensembles هكا فيهم الالوان. طوال ديال la laine هكا la robe، وفيها le gilet تاعها طويل. هادي 35 اورو، 35 اورو. شفتو وفيها في الالوان، فيهم في الالوان. شفتو الالوان اللي فيهم هكايا la robe وال gilet تاعها. وكاين هذا بالسروال، هذا le pull هكا ب le pantalon 25 اورو. شفتو avec le pantalon، شفتو 25 اورو. Non, c'est pas comme ça. كاين عاود هاد ال gilet طويل هكايا بلا capuche، فيه la capuche، هذا بلا capuche قالك 20 اورو، 20 اورو، 20 اورو. وفيه الالوان حتى هو. الالوان تاعو. شفتوا هذا sans capuche، ما فيهش la capuche حتى هو. 18 اورو هادو. شفتوا هادو ما فيهمش la capuche، 18 اورو. هكا فيهم الالوان. 18 اورو. شفتوا هكا زوينين les ensembles ديال البرد. وهنا عندكم هاد les bottes هادو هكا. شفتوا les bottes 15 اورو هكا، 15 اورو. هادو شوية طوال، 15 اورو. هادو فيهم الطالون. هكا les bottines حتى هما 15. كاين هكا les bottines، كاين les bottes 15 اورو، 15 اورو. هكا زوينين les bottes هكايا 15 اورو. ومن هنايا 5 اورو، ومن هنا 5 اورو. هكا 5 اورو. هكا 5 اورو. هكا les ballerines les mocassins هكا. Ça c'est combien? Allez, allez, madame, madame. 5 اورو. زوينين فيهم الالوان، ال rouge، ال vert، ال bleu هكا، ال noir. 5 اورو. ਚਾਹੀਦਾ ਕੋਟ ਲਿਆ ਦੇ ਕੋਈ ਯਾਰ, ਲਿਆ ਦੇ، ਇਹ ਵੱਡਾ ਹੋਣਾ ਮੈਨੂੰ। صنادل كاينين حتى صنادل هكا، صندال، صندال تاع ال talon 5 اورو هما. الالوان هكا. ਇਹਦਾ 36 ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਯਾ ਉਸਤਾਦ؟ مع الشعاب ديال الشمس. شفتوا هادي زوينة، 5 اورو، 5 اورو. ਲੀਂਗਾ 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 5 ਯੂਰੋ। ਆਤੋ ਆਤੋ ਮੈਡਮ، ਦੂਜੀ ਪੈਰ ਮੁਆ ਛਿਕਛੇ ਸੀ। ਲਾ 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 ਆ ਆ ਆ ਆ ਆ। 5 اورو تا هو. هكا 5 اورو. في هذا الموديل، في هذا، فيه هكا في ال blanc ਚੱਲ ਮੇਰਾ ਵੀਰ argenté وال doré، وفيه هذا الموديل. ਇਹ ਯਾਰ ਡੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ، ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਲਾ هكا ਤੇਰਾ 5 اورو، 5 اورو. هادو ماشي. فيها في ال blanc، هذا فيها ال noir هكا transparent، في ال vert كاين ال noir ਪਈਏ 10 euro ਸੇ و transparent. 5 اورو هكا. هادو كاينين هادو. Si vous dites contrôle, هادي هذا كلشي 5 اورو هكا، 5 اورو، 5 اورو. وهادو قالك 10 اورو، 10 اورو. شفتو transparent هكايا وبال talon transparent وفيهم ال talon. هادو 10 اورو، هادو 10 اورو. ها هما هنايا كاين هذا الموديل، كاين هذا، هذا. خير وانت يا مش 100 ولا 500 ولا 100 يورو، ما ربحتش ما ربحتش. هي العمل الغربي على انا لسه يعني الانسان 10 اورو كلشي هادو باب الخير 10 euros. عندكم هاد les robes هادو، هاد les robes هادو 1,50 euro، هكا 1,50 euro، 1,50 euro. فيهم les tailles، فيهم les tailles، شفتو؟ فيهم les tailles، فيهم les couleurs، ال gris فيهم، ال gris فيهم، ال noir فيهم، ال violet. زوينين. فيهم هاد ال ceinture هادي، هاهي في ال noir، هما زوينين، هكايا في ال noir بلا ceinture، بلا ceinture. 1,50 euro، هكا 1,50 euro. وفيها les couleurs، ال violet، ال gris. ها انت خاوي. فيها ال gris هكا. لا même taille، taille. 1,50 euro. كاينة هذه حتى هاد le pull هذه هكا، حتى فيهم les couleurs. 1,50 euro كلشي. فيهم M، فيهم L، فيهم XL. وفي الالوان، وفيهم الالوان، كاين M، كاين L، كاين XL. هي XL، 1,50 euro. شفتو؟ 1,50 euro. وفيهم الالوان. عند هذا تيكون ديما في Garges-lès-Gonesse هنا في سارسيل، تيبيع كلشي. À chaque fois تنجي عنده تنصور عنده ديما. شفتو؟ عنده les عبايات، عنده les manteaux، عنده les robes.